رشدي. يعطيكم الصحة. السلام عليكم، واش راكم؟ Ça va؟ البارح برك كنت نشوف واحد ال documentaire حيرني، يهضروا على la crise économique في امريكا، كولا ولاهم زوج بونكات برك، كولا كاع الاقتصاد تاع البلاد سبحان الله. وحنا كولا كاع البونكات، كاع les puits pétrole، كولا الدولار، زقاو les chanteurs les danseurs. اصبر كيما اصبر، مازال ديرهم هذوك les pays هذوك تاع تحت، هذوك فقراء مساكن تاع l'Afrique، هذوك مدينا لهم خلصنا لهم كاع الدين انتيك وما كوليناش. كيما قال لك واش يكولي اللي حياته كاع هو يبريكولي. حنا الازمة ما تقيسناش، parce que حنا الازمة كبرنا معاها، ازمة الماء، ازمة السكنة، ازمة الخدمة. حنا déjà كي تخرج من كرش يماك déjà تخرج asthmatique. كيف تحب تقيسك الازمة اللي خرجت من كلمة asthmatique؟ تخاف منها. حنا الازمة هذه، حنا تلقى عباد تلقاه مسكين حالته حاله، حالته حاله كاع، تروح تسقسيه يقول لك الحمد لله. ولا تلقى عباد واحد اخرين اللي كيما انا، تصيبوا مرة عنده ومرة ما عندوش. عاودوا معايا، مرة عنده مرة ما عندوش، مرة عنده 25 سنة سباحة على الدار حواجز غيرها. وكاين عباد اللي تلقاه ما عندوش بصح داير روحو عنده، فنانين. وكاين عباد اللي تلقاه عنده بصح روحو ما عندوش، عنده des milliards، des milliards حاطهم في بونكا ولا بس مجا تاع des striches هكا normal. وهاد العباد تلقاهم généralement كبار شيوخه، واسمهم تاني كيحيرني. Par exemple شاكيبو، راك t'imagines؟ روح بالعقل، روح بالعقل، انا روح بالعقل، dégradé dégradé. راك t'imagines؟ لا لا انا ما حيرنيش اسم شاكيب، اسم bien، mais مانيش n'imaginer شاكيب en 1938. انت en quelque en 1938 كان existait شاكيب، ما كانش من هذه. وهاد العباد تلقاهم ساكنين ماشي كيما حنا، هما يسكنوا هكذا، تلقاهم villa espace villa espace villa espace triple huit espace villa الى اخره. Triple huit هذيك براكه تاع ال jardinier مسكين، لا غالب مسكين. وتصيبهم حاكمين des projets خو، ويقول لك des projets، par exemple les projets تاعهم 5000 نخله في l'autoroute. تهضر معاه يقول لك تزيين الجزائر العاصمة، هذه هي. حب يدير لنا ايبيزا في l'autoroute قال لك تزيين الجزائر العاصمة. ولا تلقاهم يجيبوا هذوك les chanteurs هذوك تاع الخليج، بقول لك بقول لك اللي يشوف هكذا يقول حنا كاع لاباس بينا، وحنا تصب قطرة قطرة. يا فاحم يا الاخرى جداتي تغني لي جداتك عوامه ماشي مليون بكري تعوم، جداتك عوامه. وكري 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 وكري. عباكم حنايا ولينا كيما تصب الشتا ولينا نخافوا ندعوا باش هكا ربي يصب الشتا، parce que لازم نروحوا نسقسوهم. السلام عليكم، لا لا سما نحب ندعو كاش قوادس محلولين ولا la piscine كالعادة، la piscine ما كان هم، لا c'est pas la peine ندعو. حنا كي تصب الشتا الناس تخرج، الناس تدخل للدار، تدخل للدار تخبى الشتا. حنا لا لا، حنا تصب الشتا نخرجوا برا نتخباو. علاه؟ Parce que حنا الشتا برا راهي تقطر، في الدار راهي تشرشر، ما تمسخر فوق. وقال لك مضاد للزلازل، حنا مضاد القشرة ما درناش، قال لك مضاد للزلازل خويا. هاد المشاكل كامل وهاد الهموم كامل، تجي داخل الدار باباك هذاك اللي يخلص زوج دورو، تهضر معاه يقول لك حنا الحمد لله وليدو ما عندناش وما يخصناش. كيف بابا؟ عباك بديت نشك فيك بلي تخدم عليه دالطون. ما تمسخرش خو، راك توكل عائلة ومن بعد كي يجيك رمضان، مور رمضان يجي العيد، ومن بعد دخلت على المسيد، ومن بعد مور دخله يزيد يجي العيد، تقول لي انت يا حنا الحمد لله. شاكيبو يخلصوا له هكذا بالك ما تعينيش. قلت روحي من تما، درت روحي خرجت من البيت، عاود طليت على بابا، صبتو مسكين حالته حاله ويغني المعيشة. المعيشة écoute-moi، المعيشة المعيشة نقصي السوق تقوشي bijouterie، تسمع السومة تخرج تجري، تزيد تتفكر المرا والدراري، ما شريت والو وانا زوالي. معيشة معيشة écoute. السلام عليكم. معيشة. والله ça fait plaisir parce que درنا répétition حيرني. وشنو نتوما راكم تصفقوا détonné طاك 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 طاك، تفهموا على rythme واحد. Eh ben نعاود نولي للشباب ديالنا. الاميرة ما باش اللي سمعتها في la présentation، الاميرة راني نرقد بها نوض بها. يا خويا ça fait plaisir. يما حفظت les paroles تاعها، mais vraiment هاد style c'est de la fusion, c'est de.